والعود دندن لي والطبل طب لي طب لي والسقف سق لي والرقص قد طاب إلي شوى وشاهش على ورقص فرجلي وغرد القمر يصيح ملالي في ملالي ولو تراني راكبا والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل والكل كع خلفي ومن حويللي لكن مشيت هاربا من خشية العقنقر إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمرني بقلعة حمراء كالدمدمر أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.